هل تطهر الملابس التي فيها نجاسة بوضعها في الغسالة الأوتوماتيكية؟ أفيدونا بارك الله بكم. نعم، هي الغسالة الأوتوماتيك فيها نظام تطهير، بمعنى أن الثوب يوضع في الحوض ثم يفتح عليها الماء ثم يصرف هذا الماء، هذا هو التطهير، ثم تغسل. إذا ما كان هناك نظام تطهير في هذه الغسالة فينبغي الثوب الذي عليه نجاسة قبل أن نضعه في الغسالة أن نغسله ونفتح صنبور الماء عليه يعني على المغسلة حتى ينزل الماء من تحته ثم نضعه في الغسالة لتغسيله، والله أعلم.